بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فكنا في الحلقة الماضية مع قول الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين. هذه الآيات في سياق سورة الأنفال، وهي السورة التي نزلت بعد بدر وموضوعها في القتال. هذه الآيات الثلاث في سياق السورة فيها حظ من الله تبارك وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم وللمؤمنين بالقتال. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. هذه آية عظيمة، وهي قاعدة الأمر كله في شأن القتال، وهو أن الله تبارك وتعالى يعلن النبي. أولا قال له: يا أيها النبي، خاطبه سبحانه وتعالى بهذا الوصف أنه نبيه المنبأ من عنده. وقد ذكرنا في الحلقة الماضية أن الله تبارك وتعالى لم يخاطب نبيه إلا بهذا الوصف الشريف: يا أيها النبي، يا أيها الرسول، يا أيها المزمل، يا أيها المدثر. ولم يناده قط في القرآن كله باسمه يا محمد مثلا، أو بكنيته يا أبا القاسم، وإنما ناداه سبحانه وتعالى بوصفه وكونه النبي والرسول. وهذا من تكريم الله تبارك وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم، خطاب تكريم. حسبك الله، إخبار من الله تبارك وتعالى: حسبك الله كافيك. إخبار أن الله تبارك وتعالى كافيه، يعني كل ما أهمه وأعظم يعني ما يهم الإنسان شأن القتال والعدو والنصر عليه، وهذا له جوانب كثيرة. والله تبارك وتعالى يقول له: الله كافيك. لا تحتاجه، يعني لا يحتاج من يكون الله تبارك وتعالى وليه إلى أحد آخر، بل يكفيه من كل ما أهمه سبحانه وتعالى. يا أيها النبي حسبك الله، إخبار وكذلك إعلام بأن اجعل الله تبارك وتعالى حسبك في كل شؤونك، فهو كافيك. فليكن توكلك واعتمادك والتجاؤك إليه سبحانه وتعالى، وهو يكفيك من كل ما أهمك. ثم ومن اتبعك من المؤمنين كذلك، بشرى من الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين أن الله تبارك وتعالى حسبهم كما أنه حسب رسوله. فالله تبارك وتعالى كذلك كافي عباده المؤمنين سبحانه وتعالى، فأينما كانوا وحيثما كانوا، إذا كانوا متوجهين الله تبارك وتعالى ملتجئين إليه متوكلين عليه، فإن الله تبارك وتعالى يكفيهم كل ما أهمهم سبحانه وتعالى. وليس ومن اتبعك من المؤمنين يعني يكفونك مع الله. حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين، تكون الواو يعني عاطفة. من ظن أن الواو هنا عاطفة أخطأ خطأ كبيرا، فكأن المعنى يكون يعني حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين كذلك يكفوك،
يكفيك الله والمؤمنون، وهذا لا شك شرك بالله تبارك وتعالى، وإن الله تبارك وتعالى كافيه وناصره ولو دون أحد، دون المؤمنين. لا يحتاج الله تبارك وتعالى يعني أن يؤيد رسوله صلى الله عليه وسلم يعني بأن يجعل المؤمنين شركاء لله تبارك وتعالى في كفايته ونصره. لا، قال جل وعلا طبعا مؤكدا نصره لرسوله، قال إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله العليا والله عزيز حكيم. فالله كاف عبده وحده سبحانه وتعالى، ولا يحتاج الله تبارك وتعالى إلى يعني أن يشرك غيره معه في كفاية عبده وفي حسبه، بل الله تبارك وتعالى حسب عباده سبحانه وتعالى، وهو كافيهم سبحانه وتعالى. وما يوجد الله تبارك وتعالى لهم من الأسباب هذا من فعله سبحانه وتعالى ومن تيسيره وتدبيره. ومن اتبعك من المؤمنين يعني حسبهم الله، فليعلموا أن الله تبارك وتعالى هو كافيهم وهو متولي شؤونهم وهو مولاهم سبحانه وتعالى. وقد قال جل وعلا أليس الله بكاف عبده، الله وحده سبحانه وتعالى بكاف عبده، سؤال للتقرير. ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. فالله يكفي عبده سبحانه وتعالى من كل ما أهمه. وهذا في سياق القتال توجيه، قلنا إنه إخبار وتوجيه، إخبار من الله تبارك وتعالى أن الله حسبه، وتوجيه وأمر لرسوله والمؤمنين أن يكون لجؤهم وتوكلهم كله وولايتهم كلها لربهم وإلههم سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. أمر من الله تبارك وتعالى بعد هذا النداء يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. التحريض هو الحث والدفع، وهذا يدخل فيه أمور عظيمة من التحريض، من الترغيب في القتال والتخويف والترهيب من القعود عن نصرة الحق، وما في القتال من المنافع العظيمة والآثار العظيمة في الدنيا والآخرة من النصر والتمكين وإعلاء كلمة الله تبارك وتعالى، ثم الفوز برضوانه وبجنته. فيأمر الله تبارك وتعالى رسوله أن يقوم بتشجيع المؤمنين وحثهم حضهم على أن يقاتلوا في سبيله، حرض المؤمنين على القتال. ثم إخبار من الله تبارك وتعالى وأمر إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. هذا خبر من الله تبارك وتعالى وبشرة، وأن الله تبارك وتعالى مؤيد عباده المؤمنين، وأنه إن كان منهم 20 صابرون يغلبوا 200، 20 بوصف الصبر، وذلك أن الصبر هو عماد النصر في يعني القتال. ويكن منكم 100 يغلبوا 1000، فجعل الله تبارك وتعالى النسبة بين المؤمنين والكفار نسبة 1:10. يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. عد الله تبارك وتعالى هزيمة هذا العدد الكبير من العدد القليل من أهل الإيمان، قال بأنهم أي الكفار قوم لا يفقهون. الفقه هو يعني أخص من الفهم، وهو الفهم العميق للأمور، وذلك أنهم يقاتلون من أجل الدنيا ويحرصون عليها، وهي غايتهم ومنتهاهم. وأما أهل الإيمان فإنهم يقاتلون في سبيل الله يبتغون إحدى الحسنين، لا ما عندهم في نتائج القتال يعني شر. إن كانت الموت فشهادة، وإن كان النصر فانتصار. هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين النصر أو الشهادة. فهذا حال المؤمن في القتال كله على خير،
يعني كله على خير، يعلم أن قتاله في سبيل الله خير كله مهما كانت يعني نتيجة القتال، حتى لو أنه قتل في سبيل الله فإن قتله شهادة ورفعة ودرجة عند الله تبارك وتعالى. وأما الكفار فإنهم يقاتلون من أجل الدنيا، وبالتالي يحرصون على يعني الحياة، ثم يقاتلون من أجل يعني عقائد زائفة، أصنامهم وآلهتهم الباطلة ينصرونها وهي لا تملأ القلب، وعندما يجد الجد ينفرون عنها ويتركونها. فهم قوم لا يفقهون المعنى يعني الحقيقي للقتال، وبذلك تظل قلوبهم يعني خاوية معلقة بهذه الدنيا. وأما المؤمن فإنه صابر محتسب، له هدف يعني يرمي إليه في القتال، وكل النتائج عنده هي يعني خير. فإن قتل ففي سبيل الله، وإن انتصر فإعلاء لكلمة الله. فلذلك كان قتال أهل الإيمان غير قتال أهل الكفران. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت، فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيف. قال ذلك بأنهم قوم لا يفقهون، ثم قال جل وعلا: الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. الآن هذه الآية ناسخة للآية السابقة، الآن نزلت هذه بعد تلك. خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. خفف الله عنكم الإلزام والإيجاب بأن يصابر المؤمن الواحد 10 من الكفار، فجعل قال جل وعلا: فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. إن يكن منكم 100 صابرة، أيضا بوصف الصبر وصفها الله تبارك وتعالى، يغلبوا 200 أي من الكفار. وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000، فأصبحت النسبة 1:2. فإذا كان هناك مؤمن واحد يقابل رجلين من الكفار فإنه سيغلبهم بإذن الله. بهذا إذا قام بالوصف الذي وصفه الله تبارك وتعالى وهو الصبر. ثم قال جل وعلا: والله مع الصابرين لتأكيد. ذكر الصبر في هاتين الآيتين 3 مرات لبيان أن الصبر هو فقار وعمود النصر في سبيل الله. قلنا إن هذه الآية جاءت خبر، لكنها في واقع الأمر كذلك هي أمر، فهي خبر. يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وهنا الآن خفف الله عنكم، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله. إخبار، ولكنه في صورة الأمر بأن يصابر المؤمن. كان الأول مطلوب من المؤمن الواحد أن يصابر 10، ثم خفف الله هذا الحكم فأصبح المؤمن الواحد يعني يصابر ولا يفر من 2. فإن فر يعني بعد ذلك من 3 لا يكون هذا يعني فرارا من الزحف. والدليل على هذا هو قول الله تبارك وتعالى: الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فدل على أن هذا تكليف، ولكن هذا التكليف بالأمر جاء في صورة الخبر ليتضمن بشرى الرب تبارك وتعالى، وأن القلة من المؤمنين تغلب الكثرة من الكافرين، بهذا الوصف الذي يعني وصف لازم للنصر وهو الصبر. إذن هذه الآيات يعني في تعليم أسس وقواعد القتال آيات شاملة من قول الله تبارك وتعالى: يعني هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
ثم فاصل جديد من السورة وعتاب من الله تبارك وتعالى لرسوله والمؤمنين في أخذهم فداء الأسرى، أسرى بدر، وكان الأولى من ذلك أن يقتلوهم، فإن هذا كان أعز للدين وأمكن للإسلام من أن يبقوا الأسرى أحياء ويأخذوا الفدية منهم. قال جل وعلا: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. لما قامت المعركة وولى الكفار الأدبار من أولها في غزوة، نحن في غزوة بدر، ولما ولوا الأدبار شرع المسلمون في قتل من يعني يثقفونه، وكذلك شرع كثير منهم في أسر الرجال، ذهب للأسر. كان سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه في العريش مع النبي صلوات الله وسلامه عليه، ورأى أن هذا أمر يعني اشمأز، ورأى النبي في وجهه الكراهية فقال له: أرى أن يعني في وجهك الكراهية مما يصنع القوم. فقال له: يا رسول الله، يعني هذه أول واقعة أوقع الله فيها بالكفار، وقد كان القتل أحب إلي من استبقاء الرجال. قالوا القتل أحب من استبقاء الرجال، وذلك أن الأسير بوجه عام يعني أسره في فوائد يعني في القتال في الأسر، أن يعلم أخباره، أن تكسر شوكة الكفار نسبيا، أن يفاوض عليه بعد ذلك في تبادل الأسرى الآخرين أو في أخذ المال منه. لكن القتل وخاصة في يعني أول المعارك هو أشد على الكفار وأنكى وأمكن لنصر أهل الإسلام. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم فاوض أصحابه بعد ذلك، بعد يعني هذا النصر، في الأسرى الذين بين أيديهم، وكانوا 70 من الكفار. فأشار عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهم، وأن يسلم كل أسير من الكفار إلى أقربائه من المؤمنين، حتى يقتل الإنسان قريبه، إن كان أخاه، إن كان عمه، إن كان أباه، فيقتل يعني هؤلاء المشركين، فيكون هذا أمكن لعزيمة أهل الإيمان وقوتهم على الحق، وكذلك يعني أقطع لمادة الكفر وأثخن يعني في الأرض. وأشار أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وجمع الصحابة على النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا: يا رسول الله، هم أبناء عمنا وعشيرتنا، ولعل الله أن يهديهم للإسلام ونقبل منهم الفدية، نأخذ منهم الفدية يتقوى بها المسلمون، ولعل الله أن يهديهم يعني في مستقبل أمرهم للإسلام. وأخذ النبي بهذا الرأي وقبل الفداء من الأسرى وفاداه. هنا عتاب من الله تبارك وتعالى وبيان أنه قد كان الأولى أن يقتل الأسرى وألا تؤخذ الفدية منهم ويستبقون. قال جل وعلا: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. ما كان، ما ينبغي ولا يصح لنبي من الأنبياء يقاتل يعني في سبيل الله أن يكون له أسرى، أن يستبقي أسرى حتى يثخن في الأرض. والإثخان في الأرض هو كثرة القتل والجراحة في جسد الكفار حتى يكسر شوكتهم، حتى يثخن في الأرض. والإثخان هو إكثار القتل. قال جل وعلا: تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. تريدون عرض الدنيا، وعرض الدنيا اللي هو الفدية من الأسرى، وأن هذا عرض، هذا مال يعرض ودين. والله يريد الآخرة. طبعا هم لا يريدون عرض الدنيا للدنيا، وإنما أرادوا يعني ما يأخذونه من الكفار فدية ليتقووا به في قتالهم وفي قيامهم بأمر الله تبارك وتعالى.
والله يريد الآخرة. الله تبارك وتعالى يريد لكم الآخرة، أن يكون يعني عملكم لنصر الدين، وإن لم يتحقق يعني هذا العرض الدنيوي. والله يريد الآخرة ليكون حظكم وافيا عند الله تبارك وتعالى يعني في الآخرة. الله عزيز حكيم، الله عزيز غالب سبحانه وتعالى، لا يغلبه أحد، حكيم يضع الأمور في نصابه، كل أمر في نصابه. وهذا من حكمته سبحانه وتعالى قتل يعني المحرضين وهؤلاء الكفار، رؤوس الكفار في أول هذه المعارك. هذا من الحكمة العظيمة، لأنه أقوى لأهل الإسلام. والله عزيز حكيم. ثم قال جل وعلا: لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. لولا كتاب من الله سبق، كتاب فريض وكتاب الله تبارك وتعالى هنا أن يبيح لهم الغنائم ولا يعني يحرمها عليهم كما كانت محرمة على الأنبياء السابقين. فإن الله تبارك وتعالى لم يبح لنبي قاتل قبل نبينا أن يعني يأخذ شيئا مما يغنمه من الكفار، وإنما كان ما يغنمونه من الكفار يضعونه وتأتي نار يعني تحرقه من السماء، ولا يعني يأخذونه ولا يستفيدون به. لكن الله تبارك وتعالى أباح لنبيه، قد سبق في علمه أن يبيح لنبيه الغنائم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: فضلت على الأنبياء ب6، ومنها قال: وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. لولا كتاب من الله سبق، أي بأن يبيح لكم الغنائم، لما رأى الرب تبارك وتعالى من ضعف أهل الإسلام وفقرهم فأباح لهم الغنائم، لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. لمسكم مسيس اللي هو الوصول والحصول، فيما أخذتم أي من الغنائم عذاب عظيم في الدنيا، عذاب بسبب هذا الأمر. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. فكلوا أي أيها المؤمنون مما غنمتم، أخذتم من الكفار، سواء أخذوه الذي أخذوه في أرض المعركة والذي كان فدية فادوا بها هؤلاء الكفار. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا، أحله الله تبارك وتعالى لكم. طيب أنه ما الطيب ليس خبيث، بمعنى الطيب والخبث هنا بالحل، وذلك لما أحله الله تبارك وتعالى فأصبح طيب. حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. اتقوا الله، خافوه سبحانه وتعالى، وإن الله غفور رحيم، مسامح لكم ومسامح لذنوبكم، يغفر هذا ويستره سبحانه وتعالى. وقد جاء أن النبي صلوات الله وسلامه عليه يعني جلس بعد هذه الغزوة يعني يقول: جاءه عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وهو يعني والنبي يبكي وأبو بكر، ثم قال النبي: لقد أريت عذابكم دون هذه الشجرة. أريت عذابكم يعني أن العذاب قد وصل، قال دون هذه الشجرة، وأن الله لو أنزل عذابا يعني لم ينجو منه إلا عمر، وذلك أن عمر يعني أراد يعني أن ألا يقبل من الكفار يعني فدية في هذه الغزوة. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. كان من الأسرى من كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا من أهل الإسلام في الباطن، لكنهم كانوا مع الكفار في الظاهر، ومنهم العباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه، فإنه خرج مكرها، وهو قد كان يعني في حقيقته مسلم يخفي إيمانه وباقي في مكة، ولكنه خرج يعني مكرها مشايعا للكفار. لما خرج ووقع في الأسر، عندما أسر من أسر وقع العباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه في الأسر. بعض هؤلاء الأسرى يقول كانوا يميلون للإسلام، فالرب سبحانه وتعالى يعني قال لنبيه، قال جل وعلا: يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى أن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم
والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. يا أيها النبي، أيضا خطاب من الله تبارك وتعالى ونداء لنبيه صلى الله عليه وسلم بهذا الوصف: يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى، اللي هم هؤلاء 70 الذين أسروا في بدر، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا. إذا علم الله تبارك وتعالى أن في قلوبكم خيرا من الدين أو من يعني محبة الإسلام والتوجه إليه، يؤتكم خيرا مما أخذ منكم. إذا يعني أعلنتم الإسلام ودخلتم مسلمين وآمنتم بالله تبارك وتعالى وبرسوله، فإن الله تبارك وتعالى سيؤتكم خيرا مما أخذ منكم في الإسلام، تكونون مع المسلمين وتغنمون، ويعوضكم الله تبارك وتعالى تعويضا كبيرا عن هذا الذي أخذ منكم في حال وجودكم مع الكفار، ويغفر لكم يعني خروجكم مع الكفار وكونكم معهم وحربكم لله ورسوله، والله غفور رحيم سبحانه وتعالى. وهذا حظ من الله تبارك وتعالى وحث لمن كان في قلبه خير من الأسرة أن الباب مفتوح يعني للدخول في الإسلام ولإعلانه، وأنه وإن أخذت منه فدية الآن فإن هذا يعني معوض وسيأخذ أضعافه يعني إذا دخل في الإسلام. وقد كان هذا بالنسبة مثلا للعباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه، فإنه أسلم في الفتح، فتح مكة، وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم. ومرة لما جاء مال من البحرين وهو مما أفاء الله تبارك وتعالى على رسوله، كان هذا يعني من مال الجزية المفروضة على مجوس يعني البحرين، فإنه قال: يا رسول الله، يعني طلب من النبي مالا وقال: أنا قد فديت نفسي في بدر. فقال له النبي: أبسط يعني ثوبك واحمل من هذا المال قدر ما تحمل. فوضع في المال حتى حمل حملا عجز عنه، وقال: مر أحدا من أصحابك يحمل عني. فقال له النبي: لا، بس خذ قدر اللي تقدر تشيله فقط، يعني ما تستطيع حمله فقط. فحط منه يعني ما يستطيع حمله وأخذه. فهذا يعني قد عوضه الله تبارك وتعالى يعني في حياته من الغنيمة ما أضعاف ما أخذ منه في بدر. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم يعني حربكم السابقة لله ورسوله، والله غفور رحيم. ثم قال جل وعلا: وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. نقف هنا إن شاء الله ونكمل في الحلقة الآتية. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.